باش تعرف اخاي، دابا ماتريكس l'affaire. كنت جالس، مشيت للسوق، كانت السركل، وهي تبان لي واحد الميمه ياك، فهمت؟ وقلت كنقول نمشي لها ما نمشيش، نمشي ما نمشيش، فهمت؟ déjà عمري تعرفت على شي مهم ولا نتفكر الهضرة ديالك ولا القوافي. انا قلت والله تنمشي بالله. هزيت راسي مشيت، كانت هازه شوية تقل، قلت لها مش ممكن نعاون؟ قالت لي يا خويا مرحبا. بقينا غاديين هكا، هزيت معاها، قالت لي راه البلاصة بعيده، قلت لها الله ودي ماشي مشكل. كتهز معاك ال sac وغادي وكندوي في الطريق، مني جبد مني هضره، منك هضره، جبد مني هضره، والتقوية تسولني على العمر ديالي، فهمت؟ انا قلت لها 18. المهم قلت لها قوية، عاود سولتها قلت لها شحال انت عندك؟ وقالت لي شحال تعطيني، وانا عارف عندها شي 46 وهكاك بحال هكا، وانا عارف المهم ما كيبغوش بديك تقول لها راكي كبيرة ولا شي. قلت لها نعطيك هكاك 28 27، قالت لي لا، قالت لي راني عندي قدا عندي 47. قلت لها والله ما باينة فيك، فهمت؟ انا عارفها باينة فيه. قلت لها ما بايناش فيك، باينة وحده صغيرة. المهم قربنا للدار ديالهم، قالت لي صافي لهنا حط لي، قلت لها الله ودي مرحبا. قلت لها اش ممكن تخلي لي النمرة ديالك؟ قالت لي ها مرحبا. المهم طاق ما مشيت قبضت النمرة، ما صيفط لها حتى لديك 12 ديال، ما جاوبتنيش حتى الغد ليه، فهمت؟ دويت معاها طنطن وانا نجبد معاها الهضرة، قالت لي راك مازال صغير على هادشي. قلت لها الله يهديك اش من مازال صغير. المهم قالت لي وراه فهمت راك مازال صغير وانا راني كبير عليك. قلت لها راه العمر غير مجرد ارقام بحال هكا. المهم دازت وبقينا كنهضروا هكاك واحد 3 ايام 4، وصيفط لها audio خلات لي vu، فهمت؟ خلات لي vu. انا نشطحت عاقل، فهمت؟ هي بغات تيستيني. انا قلت لك خلات لي vu واحد يومين ولا 3 على اللي صيفطات لي، وانا ما قلتلاش، ما مشيتش شفت ال vu وقلت لها علاش ما جاوبتيش، علاش هادي، فهمت؟ انا خليتها هكاك، يعني راه عارف انا بغات تيستيني، حيت قلت لها راني واخا راني صغير هكا راني كبير في عقلي. وهي والله الا داكشي اللي طاح لي في عقلي هي اللي لقيت. قالت لي انا كنت غنشوف واش غتبقى مصدعني، واش غتقول لي مالك ما كتجاوبيش، فهمت؟ طاق قلت لها نخرجوا، قالت لي ها خرجنا، مشينا لواحد الكافي، فهمت؟ بقينا جالسين، انا طلبت واحد العصير ب l'avocat، هي طلبات قهوة هكا. المهم كنا غاديين، فهمت؟ بغيت نخلص، هي تقول لي لا انا نخلص انا، فهمت؟ هي اللي قالت لها، قلت لها الله يعطيك الخير. المهم قلت لها فين نشدوها دابا؟ قالت لها الدار، فهمت؟ مشيت يا اخي وقسما بالله ما نكذب عليك اخي، بقينا جالسين هكا كنهضرو، فهمت؟ بقيت كنفلورتي معاها، فهمت؟ ماشي طاق جيت كي الحمار وركبت، فهمت؟ كنت لقيت كانت عندها واحد الصغيبه هكا هابطة، وانا نحيد لها هكا، فهمت؟ انا كامل هذا الشيء اخي والله تتعلم شوية من عندي. المهم كانت واحد بالنسبة للموضوع، الانسان راه كانت كنقدم ليه coaching، ما كانش عنده الجرأه، ولكن سمعتي الطريقة كيفاش كيهضر بطريقته، كيلصق كلمة مع كلمه. ولكن علاش انت بعض المرات كتبقى تفكر بزاف شنو نقول؟ غادا هزه سمحي لي نعاونك، هادي مرحبا، وصلت للدار، المهم ماشي مشكل الا خليتي النمرة ديالك، ويلي زعما انت باقي يعني كتلاحظ الانسان يعني كيلصق. علاش بعض المرات، علاش هي قال لك هضرت معها بشي طريقه اللي ماشي تلهي. انا بعض المرات جالس غير في واحد الجريدة غير حدانا، ويجي واحد الميمه، كنت جالس انا والدري، ويتسولني على واحد المحل، قالت لي بغيت نسولك واحد المحل كيصايب بارابولات. قلت لها راه ولكن راه ساد. قلت لها علاش، واش عندك شي مشكل في parabole؟ وهي تقول لي راه خاسر لي دوك اللعيبات ديال الاذاعات، بعض المرات كيمشي هي ال signal. قلت لها راه عندي شوية مع داك الشيء، راه كنفهم فيه واحد شوية حاجة كنفهم فيها، شفتي ال plan؟ قلت لي ايه مرحبا صافي خلي لي النمرة ديالك. يعني التعارف، شنو نقول لك، التعارف ما يمكنش مع قديم هذاك الشيء، ضروري في شي مواقف ضروري خصك. من بعد خليت لي النمرة، الغد صونات لي مع ديك 3 ولا مع 4، قالت لي فين بخير؟ قلت لها صافي الحمد لله. قالت لي منذ سعدي شوف لي داك قلت لها OK. مشيت انايا عادي، خصني ما نبينش ليها بان شي لعبه ولا شي حاجه. صيبت ليها داك الشيء، بقيت كنخربق، كاين اللي تصايبت كاين اللي ما تصايبتش ليا. صافي قلت لها المهم خليك وتهلا ليا في راسك وسمحي لي. قالت لي هاني ولدي ماشي مشكل. قلت لها المهم يعني من بعد خرج عادي، ماما انت راك عارفه. ملي خرج داس عاوتاني واحد يومين 3 ايام، صونات ليا قالت لي فين بخير لاباس عليك واش مسالي؟ المهم نتلاقاو، المهم تمشي معايا، باغي نتقدى شي لعيبات، نجيب شي حاجه. يعني كتلاحظ فهمتيني. بطريقة غير مباشره، فهمتي plan؟ وما كتلاقى معاها هي كتخلص طاكسي. يعني كاين واحد النوع، علاش كنقول لك انت هي بعض المرات ديما حاول تلوح الهضره. شي حاجة كنفهم فيها، ما كنفهمش فيها، ما كنفهمش فيها. ولكن غير التعارف ما كيبغيكش داك الشخص اللي كتكون انطوائي ودير هكا ولا. شوف، بنادم راه فيه وفيه، ولكن انت ما تشوف على حسب الموقف اللي كاين فيه نتايا. حيت بعض المرات ندير انا في الباريال بحال ما هكذا، الدري كيقول لك مثلا في عين الدياب ولا مثلا كي جيت la côte مثلا في اي مدينه، وتخيل الدريه كتبان لك كتجي حدايا وكتشوف، بعض المرات كنلاحظها كتشوف فيا وكتقرب حدايا، يعني كيشدوا التوتر وحشمان وخايف ووجهه كتزناك، واش ندوي واش ما ندويش؟ كيبان لك الانسان ما كيدوي حتى شي حاجه. يعني شوف، كاين فرق كبير في الهضره. خاصك ديما تلوح الهضره، لوح الهضره، غير لوح الهضره، واخا ما نتعرفش على واحد البنت، واخا ما ندخلش، غير نلوح الهضره. انا مثلا كنت غير كنوقف مثلا شحال هذاك كيبيع البلول مثلا ديال الببوش، دريت ما كنعرف، غير كنتلاقى معاه في شي قنت مثلا كنشرب، كتجي دريه، هو كان عنده كاس كبير كاس صغير، شمتيني قالت لي: واش ما عمرتيش الكاس؟ قلت لها: انت شوفي، هذا راه واحد الغشاش منه ما كان في القوالب، وراه كنعرف داك الدري عاني نضحك معاه. قلت لها: شوفي الكيسان قداش، هو عاطيني واحد الكيسان صغير. قالت لي: انت تشوف اخويا. قلت لها: راه دابا غيدير الفلوس على ظهرنا. يعني حتى واحد الدريه وتنطلق هي كتهضر وهادي صافي. هنايا واش غنبقى؟ صافي حيد قلب، كنشرب، صافي كنمشي بحالي. مرة اخرى اللي جابتها الوقت بحال ما كنت تلاقيت معاها، كنسلم عليها: كي داير، لاباس عليك، بخير، ça va؟ كنكمل طريقه. يعني كتخلي غير داك الانطباع ولا داك l'image زوين، يعني باش تكون في شكل. يعني شوف، الهضرة ضروري خصك تلوح الهضره، يعني ما لحتيش الهضرة انت صعيب، ولكن ما يمكنش انت غير مع من والو. ولكن اهم حاجة هو الهندام ديالك، ضروري خصك تكون نقي اخويا العزيز. تقدر اخويا العزيز انت ما لابسش، غيصاحبوك غير شفار، اقسم بالله صاحبك غير شفار اخويا العزيز. وراه بحال l'Europe، يعني تصحاب راسك عاد تبع بنت في الطاليان ولا في فرنسا ولا في هذه بحال داكشي ديال المغرب ولا الدول العربيه، راه une fois تشوفك تابعها وهذا كتشد كتعيط للبوليس، ما تعرفهم امتى مونطاوك ديك الساعه. غير باش نوصل لك. اما البنت عندها caniche مثلا في حيوانات مثلا، نشدو نلعب معاه، شنو سميتو، شنو انا كيعجبوني وبغيت شي واحد ولكن ما عرفتش من ناخذو. كتقول خديتو من هنا، خديتو من هنا، راك عارفين كداوي معك واحد المواضيع. المهم ماشي مشكل، خيا انستغرام ديالك، تواصل انا وياك مرة اخرى، المهم نمشي انا وياك ensemble نشوفو. يعني كاين شي طرق خاصك انت في التنس او مثلا في بلاصة الجولف، يعني كاين شي حوايج كتدخل لواحد العالم، يعني بالزربه كتعرف، فهمتيني؟ الدريات كتلعب التنس ولا كره، كنمشي نقول لها passez ليا او لا سمحي لي، فهمتيني؟ يعني البنت كتقول لك OK، عندهم واحد العقلية open. مع علاش انت حيت بعض المرات كتبقى تهز الهم البنادم وكتبقى تفكر فيه وكتحرق الطاقة ديالك و l'énergie ديالك بزاف، نتلاقى معاها، كيفاش غنخرج معاها، كيفاش غنهضر معاها، كيفاش. لا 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 لا، لا، عمرك تفكر. شنو حنا كنوصلوا مواضيع، هاد البنت كتهضر معاها conversation، بعد كدير معاها appel، موعد، دير راسك بحال غادي تلاقى مع علال، بحال غادي تلاقى مع البويشير، بحال تلاقى مع صاحبك، فهمتيني؟ غير انت يكون عندك الجرأة شويه، واخا كتحس بشوية stress، عندك stress، عندك غير واحد دقيقه، غير دقيقه، غير دقيقة ولا 30 ثانيه، كيطير. غير ديك اللعيبة ديال السلام ب la bise من الحنك للحنك: كي دايرة بخير، لاباس عليك، كلشي مزيان، ياك ما تعطلت عليك ولا شي حاجه؟ ولا هي تعطلت تقول ياك ما transport ولا شي حاجه؟ كتقول لك لا غير transport. ولا المهم نمشي نتمشاو شويه. سير انت شوف انت البلايص اللي كاين فيهم، انت راه عارف القناة اخويا، كافي ولا شي بلاصة زوينة ولا شي جريدة ولا البحر ولا شوف انت، حيت على حسب البنت. كاين واحد النوع، باش ما نكذبش عليك، ما كتعاودش تلاقى معاك مرة اخرى، كتشوفك انت فين عديها. يعني ديتيها لشي قهوه، كتقول هاد خونا قهوه، شو على حسب القهوة كي دايره، على حسب ال restaurant كي دايره، على حسب انت غادي بها الجرده، فهمتيني؟ كاين واحد النوع يعني كتشوف صافي خرجت معاك، بحال كيقول لك قول لي اصحابك نقول لك شكون انت. انت سير تقود. هاد الهضرة ما عنديش معها نهائيا انايا. يعني الانسان اللي بغاك يبغيك انت كما انت. يعني كاين واحد الانسان انت راه غادي معاه، ولكن هو راه كيشوف في جيبك، كيشوف في البلايص اللي كاين فيهم انت. انا الدري الصديق ديالي كاع déjà كنذكرها في الفيديو، بعض المرات تلاقيت مع بنت وزوينونه وهذيك، كنا نديرو شي وقيته، قالت لي OK مرحبا، كاين واحد الكافي زوينه، المهم نجلسوا فيها. قال لي OK ماشي مشكل، وعلى الاقل هز مع واحد 50 تقريبا. قال لك ملي جلست هادي تقريبا غير عصير ليمون ديال 70 درهم حتى 90 درهم. قال لك وفي الاخر هضرنا ودوزنا وقيته زوينه، وملي هبطنا بسلامه، فهمتيني؟ تنتشافوا، قال لك صات حاط 200 درهم على يعني علاش؟ خاصك تفهم اخويا العزيز، حيت بعض المرات انت كتقيد البنادم، وديما بعض المرات خاصك تعرف البنت. عمرك عمرك، ركز ركز، عمرك البنت تسول علاش كتجاهلك، عمر البنت تقول لها شكون هو داك اللي واقفة معاه، عمر البنت تقول لها اش هاد اللبس هذا، عمر البنت تقول لها شكون هو هذا اللي عندك في ال compte. يعني باش تفهم اخويا العزيز، الشيء الانسان باين. البنت اللي كتكون كتبغيك، اقسم بالله كتحترمك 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 كتحترمك، ما كتكونش هذيك الانسانة اللعابه وفيها التخلويض بزاف. يعني سبحان الله كتكون مستورة. مستور. يعني ديك الانسانة اللي كتبان open عادي ماشي مشكل، كيصحاب لها بحال واحد النوع كيهضر هو في المغرب، مثلا واحد الانسان كيهضر مع دريه مثلا في اسبانيا، في هذيك كيهضر مع دريه في برا، ولكن قال لي هي كتهضر مع بزاف ديال الناس، ولكن هي راه صراحة كتهضر معايا وغادي في واحد الطريق زوينه، ولكن هي عزيز عليها دير best friend جداد، تلاقى مع ناس جداد. يعني انت ما خدامش كهاد الانسانه، خدام ندوز بها الوقت، انا نكون بحالي بحال ما يمكنش تجبر على هاد الانسانة هادي تكون معاك صحه. علاش؟ اي انسان شتي فيه شي عيوب راه اي انسان راه باين اخويا عزيز، غير انت ما تطولش مع بنادم بزاف. اي علاقة من حد وهي كطوال وهي كتبسال اخويا العزيز.